ببین که تفاوت ره ز کجا تا به کجاست. میگن دیوونه از سر من پریده و دیوونگی جا گرفته، عقل از سر من پریده و من یه روز عاقل بودم، عشق تو مجنونم کرد، ز شهر عقل و عاقلا یک بار بیرونم کرد. هی دیوونه سیرم بیرونه سیرم، دیوونه سیرم خراب و مست گوشه میخونه سیرم. میگه مادر منو میزنی؟ مادر منو میزنی؟ زهرا کودک میزنی؟ زینب دستور امامش باید اطاعت کنه، برگشت اما و هی تقوم مرتن و تقعد اخرى. یه خورده راه میرفت، یه خورده مینشست، یه خورده راه محاسن ابا عبدالله رو تو دست گرفته، خنده ها یافته
أدخلنا الله وإياكم. كتب الله لأهلها الخلود الأبدي فيها، وقد مر معنا مرارا، وهذا من حسن القول الذي يكرر: إن من أهل الجنة لمن ينظر إلى وجه الله بكرة وعشية. ولا يمكن أن تكون هناك عطية أرفع من أن يصل العبد بإيمانه وأعماله التي هي من رحمة الله إلى مقام يخلد فيه في الجنة ويمتع برؤية وجه الله بكرة وعشية. والله إن البشر ليقع على وجهك وأنت ترى والديك، فكيف إذا رأيت ربك ورب والديك؟ كلما دعاك الشيطان إلى أن تعصي الله فتذكر ما نعمة أن يجعلك الله ممن يمتع برؤيته، فإنك إذا تذكرت جلال الله وعظمته وجماله وكماله اشتاق قلبك إلى هذه النعمة. وهذا والله أعظم، إذا وقر في القلب، أعظم ما يحجم بالعبد عن المعاصي. قال الله عن أهل معصيته يبين نكاله لهم، قال: كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون، يمنعون يحجبون من رؤية وجه الله. فدل على أن أعظم النعيم رؤية وجه الله الكريم جل جلاله. ونحن على يقين أن أعمالنا، أقوالنا، أفعالنا، سرائرنا لا تؤهلنا لهذا الأمر البتة، لكن كما نقول في هذه الدروس وغيرها: المعول على رحمة الله وحسن الظن به. وفي صحيح البخاري من حديث أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قال: جاءتني أمي وكانت أمها كافرة، لأن أم أسماء غير أم عائشة. أم عائشة رضي الله عن الجميع كانت مسلمة، أم رومان، والبيت الذي أسلم كله، الوالد والأولاد والأحفاد والنساء، هو بيت أبي بكر رضي الله عنه. أسلم أبوه أبو قحافة في يوم الفتح، وجاء شيخا كبيرا لحيته كالسغامة كالسحابة البيضاء، فلما جيء به على كبره ليضع يده في يد النبي صلى الله عليه وسلم مبايعا بالإسلام، قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر: لو أقررت الشيخ وأتيناه، لكبر سنه. في رواية: لما وضع أبو قحافة يده في يد النبي صلى الله عليه وسلم بكى أبو بكر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك يا أبا بكر؟ قال: يا رسول الله، لوددت أن هذه اليد يد عمك، وأن يقرك الله بإسلامه أفضل من أبي.
فأم رومان أسلمت وهي أم عائشة، لكن أم أسماء لم تسلم، كانت مشركة وجاءت إلى أسماء تريد مالا، تريد نوالا، تريد. في رواية رقيقة جدا في الصحيحين من حديث أبي هريرة، دخل النبي صلى الله عليه وسلم يوما إلى فناء دار فاطمة يسأل عن الحسن، يقول أثم لكع؟ أثم لكع كلمة رقيقة تقال للطفل الصغير من باب التقريب والتحبيب والملاطفة أثم لكع؟ الحسن موجود؟ هنا الحسن. يقول أبو هريرة فأبطأت فاطمة، يقول فحسبت أنها تغسله وتلبسه سخابا، يعني ثوبا جميلا، فخرج الحسن يشتد، يعني يجري، بيجري على النبي جالس في فناء دار فاطمة، فخرج الحسن يجري على رسول الله عليه الصلاة والسلام، فقام إليه النبي فعانقه واعتنقه صلى الله عليه وآله وسلم وقبله. اسمع ثم قال بأبي وأمي وقلبي وروحي، قال اللهم أحبه وأحب من يحبه، اللهم أحبه وأحب من يحبه، اللهم إني أسألك أن تحب كل من يحب الحسن. أنا هذا دعاء مني، اللهم إنا نشهدك أننا نحب الحسن فأحبنا يا رب لحبنا للحسن يا رب، اللهم إني أشهدك أننا نحب الحسن يا رب ونحب الحسين يا رب، فأحبنا يا رب لحبنا للحسن والحسين ولآل بيت نبينا يا أرحم الراحمين. يقول الحبيب اللهم أحبه، اللهم أحبه وأحب من يحبه، وأحب من يحبه. وفي رواية أخرى قال اللهم إني أحبه فأحبه، اللهم إني أحبه. الرسول يقول اللهم إني أحبه فأحبه. هذه مكانة الحسن عندنا ومكانة الحسين عندنا، وهو القائل بأبي وأمي وروحي، الحسن مني وحسين من علي، الحسن مني. حديث أبو يعلى في مسنده بسند حسن، الحسن مني وحسين من علي. والحسن والحسين كلاهما من الحبيب النبي، فهما أولاد فاطمة وهي بضعة من الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم. حال خودتان قضاوت کنید، خودتان قضاوت کنید.